هاواي، الولاية الخمسين للولايات المتحدة الأمريكية، هي أرخبيل من الجزر الواقعة في وسط المحيط الهادئ. تعرف بجمالها الطبيعي الخلاب وتنوعها الثقافي الغني. تأسست هاواي كولاية في 21 أغسطس 1959، وتعتبر هونولولو الواقعة على جزيرة أوهو عاصمتها وأكبر مدنها. تتميز هاواي بمناخها الاستوائي ومناظرها الطبيعية التي تشمل البراكين النشطة والشواطئ الرملية البيضاء والغابات المطيرة. تاريخ هاواي تعود أصول سكان هاواي إلى البولينيزيين الذين وصلوا إلى الجزر قبل حوالي 1500 عام. في عام 1778 وصل المستكشف البريطاني الكابتن جيمس كوك إلى هاواي، مما أدى إلى زيادة الاتصال بين سكان الجزر والأوروبيين. في عام 1810 نجح الملك كاميهاميها الأول في توحيد الجزر تحت حكمه، مؤسساً مملكة هاواي. خلال القرن التاسع عشر شهدت هاواي تدفقاً كبيراً للمهاجرين من أوروبا وآسيا، مما أثر بشكل كبير على ثقافتها واقتصادها. في عام 1893 تم الإطاحة بالملكة لليوكلاني، آخر ملوك هاواي، وأصبحت هاواي جمهورية. في عام 1898 تم ضم هاواي إلى الولايات المتحدة كإقليم، وفي عام 1959 أصبحت هاواي الولاية الخمسين للولايات المتحدة. الأماكن السياحية في هاواي: حديقة براكين هاواي الوطنية، تضم براكين نشطة مثل كيلو ومونا لو، وتوفر فرصاً رائعة لمشاهدة تدفقات الحمم البركانية. شواطئ وايكيكي تقع في هونولولو وتعتبر من أشهر الشواطئ في العالم، مثالية للسباحة وركوب الأمواج. مركز بولينيزيا الثقافي يقدم عروضاً ثقافية وتاريخية عن ثقافات جزر المحيط الهادئ. قصر يولاني، المقر السابق للملوك في هونولولو، وهو الآن متحف يعرض تاريخ هاواي الملكي. نصب USS أريزونا التذكاري يخلد ذكرى الهجوم على بيرل هاربر خلال الحرب العالمية الثانية. تتميز هاواي بمأكولاتها المتنوعة التي تعكس تأثيرات الثقافات المختلفة. من بين الأطباق الشهيرة: بوكي، سلطة سمك نيء متبلة بالصويا وزيت السمسم والبصل. ساين، حساء نودلز مستوحى من المطبخ الياباني، يقدم مع مكونات مثل الكامابوكو واللحم المشوي. لوكو موكو، طبق يتكون من أرز أبيض وستيك مغطى بصلصة بنية وبيضة مقلية. لولو، لحم خنزير أو سمك ملفوف بأوراق الترو ومطهو على البخار. هاوبيان، حلوى جوز الهند التقليدية. هاواي ليست مجرد وجهة سياحية، بل هي تجربة ثقافية وطبيعية فريدة، تجمع بين جمال الطبيعة الخلابة وتنوع الثقافات، مما يجعلها وجهة مثالية للمغامرة والاسترخاء. سواء كنت تبحث عن استكشاف البراكين النشطة أو الاستمتاع بالشواطئ الرملية أو تذوق المأكولات المحلية، فإن هاواي تقدم لك كل ذلك وأكثر. من فضلكم لا تنسوا الاشتراك في قناتنا ليصلكم المزيد من الفيديوهات الرائعة. شكراً جزيلاً لدعمكم المستمر.